السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة موزي ومري كروشيه. إن شاء الله في حلقة النهاردة هنشتغل مع بعض شنطة الصدفة بشكل جديد ومختلف. شكلها حلو جدا زي ما انتم شايفين، وطريقتها كمان سهلة جدا. إن شاء الله تنفذوها معايا بكل سهولة. أتمنى ربنا يوفقني والفيديو النهاردة يعجبكم وتستفادوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير، واكتبوا لي في التعليقات رأيكم ايه في الشنطة، وبتشاهدوني من أي بلد. ولو لسه أول مرة بتشوفوني وحابين تتابعوني، يسعدني اشتراككم في القناة. فاشتركوا وفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكوا إشعار بأي فيديو جديد أنا بعمله. ويلا بينا على طول نروح على الشرح ونشوف هنشتغل ازاي. أنا هشتغل بخيط مكرمية مصري سمك 3 ملي. هشتغله بإبرة رقم 5 مليمتر. تقدروا تشتغلوا بأي نوع خيط يكون مناسب مع الإبرة المناسبة ليه، وتشتغلوا بنفس الطريقة اللي أنا هشتغل بيها معاكم النهاردة. هبدأ بسم الله. بعمل دايرة سحرية بالطريقة دي كده، وبدخل بالإبرة بتاعتي داخل الدايرة وبسحب الخيط، وبرتفع سلسلة، ودي ارتفاع لغرز الحشو اللي أنا هشتغلها داخل الدايرة. بعد كده بسلك طرف الخيط ده عشان أعرف أقفل الدايرة كويس، وهشتغل داخل الدايرة 6 غرز حشو. هاخد معايا طرف الخيط بتاع البداية عشان أثبته وأنضفه، هشتغل عليه ال6 غرز حشو. نخلي بالنا بعد ما اشتغلت سلسلة معايا لفة على الإبرة، بدخل داخل الدايرة ومعايا طرف الخيط بتاع البداية، وبسحب الخيط. أصبح معايا لفتين على الإبرة أو حلقتين، بسحب الخيط وبطلع من الحلقتين. دي طريقة غرزة الحشو. كده أنا اشتغلت أول غرزة، هشتغل كمان 5 غرز حشو عشان أكملهم 6 بنفس الطريقة. كده 2 3 4 5 6. بعد ما اشتغلت 6 غرز حشو بتأكد من العدد 1 2 3 4 5 6 قبل ما اقفل الدايرة. بسحب طرف الخيط بتاع البداية وبقفل الدايرة كويس جدا. هيبقى الشكل كده. بعد كده بقفل السطر بغرزة منزلقة في أول غرزة حشو أنا بدأت بيها. بدخل في أول غرزة تحت الحلقتين، يعني تحت حرف الفي، وبسحب الخيط، وبعد كده بسحبه من اللفة اللي كانت على الإبرة. كده أنا اشتغلت داخل الدايرة السحرية 6 غرز حشو وقفلت السطر بغرزة منزلقة. تمام. بعد كده هرتفع 3 سلاسل، 1 2 3، وبحسبهم عمود. وهشتغل تزايد ثلاثي في كل الغرز. يعني ايه تزايد ثلاثي؟ يعني بشتغل في كل غرزة 3 غرز مع بعض. هشتغل السطر التاني غرز عمود بلفة. نخلي بالنا هنشتغل العمود بلفة ازاي. بعد ما ارتفعت 3 سلاسل، ده ارتفاع العمود بلفة 3 سلاسل، بحسبهم عمود. معايا لفة على الإبرة، باخد كمان لفة من الخيط، وبدخل مع الارتفاع في نفس الغرزة وبسحب الخيط. أصبح معايا 3 لفات على الإبرة، 1 2 3. بسحب الخيط من اللفتين، اتكون معايا لفتين، بسحب الخيط من اللفتين. دي طريقة غرزة العمود بلفة. هشتغل معاه في نفس المكان كمان عمود عشان أكملهم 3. كده أنا اشتغلت في أول غرزة اللي أنا قفلت فيها بمنزلقة 3 أعمدة بلفة مع بعض، بما فيهم الارتفاع عمودين بلفة زائد الارتفاع اللي هو ال3 سلاسل، يبقى العدد كله 3. بعد كده بكمل بنفس الطريقة، بشتغل في كل غرزة 3 أعمدة بلفة، والشغل هيبقى تحت الحلقتين يعني تحت حرف الفي. بروح على الغرزة التانية وبشتغل 3 أعمدة بلفة. الغرزة التالتة بنفس الطريقة.
بعد الغرز بتاعتي. الارتفاع 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. كده انا اشتغلت في المنزلقة اللي انا قفلت بيها السطر الاول. غرزة المنزلقة اللي انا قفلت بيها السطر الاول اللي هي اخر غرزة دي اشتغلت فيها 3 اعمدة بلفة، زائد الست غرز الحشو اللي انا اشتغلتهم، يبقى كده 7 غرز. اشتغلت في كل غرزة 3 اعمدة بلفة، يعني 21 غرزة. الغرز كلها 21 غرزة. هقفل السطر الاول. بعد ما قصيت الخيط بسحبه من اخر غرزة، وبروح على اول عمود بعد الارتفاع، بسيب الثلاث سلاسل 1 2 3، وبدخل في اول عمود تحت الحلقتين وبسحب الخيط ده كده، وبعد كده برجع لاخر عمود اللي انا سحبت الخيط منه بعد ما قصيته، وبسحبه من منتصف حرف الفي مع الحلقة اللي هي خلف غرزة العمود بلفة. عندي حلقات صغيرة كده ورا او خلف غرزة العمود بلفة بدخل فيها، يبقى انا كده بدخل تحت الحلقة الصغيرة اللي هي خلف العمود مع الحلقة الخلفية للعمود نفسه، بطلع بالإبرة بتاعتي من منتصف حرف الفي وبسحب الخيط بعديه ناحية الخلف. كده بسحبة الخيط دي انا عملت راس لغرزة الارتفاع اللي انا ارتفعتها، اللي هما الثلاث سلاسل اللي انا حسبتهم اول عمود. ارتفعت 3 سلاسل حسبتهم اول عمود، وبلفة الخيط دي عملت لهم راس للغرزة او للعمود، ووصلت الغرز بتاعتي كلها ببعضها وقفلت السطر كأني مفيش قفلات في الشغل بتاعي خالص. ده هيبقى شكل الدايرة اللي انا هشتغلها. هنضف الخيوط الزيادة تحت الغرز بإبرة التنظيف. كده انا اشتغلت اول دايرة. هشتغل الدايرة التانية بنفس الخطوات وبنفس الطريقة. هشتغل الدايرة التانية ونرجع نكمل مع بعض. انا كده اشتغلت الدايرة التانية بنفس الخطوات وبنفس الطريقة زي ما اتفقنا. اصبح عندي دايرتين زي بعض بالظبط. كل دايرة اشتغلت فيها 21 غرزة عمود بلفة. بعد كده هجيب الخيط والإبرة وهبدأ اشتغل الجوانب بتاعة الشنطة. بجيب طرف الخيط وببدأ اوصله في اي دايرة من الدايرتين وفي اي غرزة من الغرز. بسيب حوالي 10 سنتي عشان تنظيف الخيط، وبدخل هنا كده تحت حرف الفي وبسحب طرف الخيط وبشتغل 23 سلسلة. كده انا اشتغلت 23 سلسلة. هبدأ اوصلهم في الدايرة التانية. بجيب الدايرة التانية كده وبخلي وش الشغل فوق، ده وش الشغل بتاعي، وبظبط السلسلة برضو بخلي الوش فوق كده اللي هو حرف الفي، وببدأ اوصل بغرزة منزلقة. بجيب الدايرة وبدخل بالإبرة في اي غرزة من الغرز تحت حرف الفي، وبسحب الخيط من تحت الدايرة بطلعه فوق كده، وبعد كده بسحبه من اللفة اللي على الإبرة. كده انا شبكت السلاسل في الدايرة التانية بغرزة منزلقة. بقى الشكل زي ما انتم شايفين. هقول لكم المقاس ده كام سنتي عشان لو حابين تقللوا المقاس او تزودوه. ال23 سلسلة مقاسهم 20 سنتي بالظبط. بعد كده هبدأ اشتغل. نخلي بالنا هنشتغل ازاي. بلف الدايرتين كده او بلف الشغل بتاعي وبرتفع سلسلة، ونخلي بالنا ببدأ كل سطر بسلسلة ارتفاع، يعني برتفع في بداية كل سطر سلسلة ما ننساش، وبشبك
كل سطر في الدايرة بغرزة منزلقة. غرزة المنزلقة اللي احنا بنشبك بيها في الدايرة والسلسلة الارتفاع ما بنشتغلش فيهم خالص. يبقى انا كده هبدأ اشتغل اول سطر هشتغله في حلقة ظهر السلسلة، بقلب السلسلة كده واشتغل في الحلقة اللي في الخلف دي اللي هي حلقة ظهر السلسلة. نخلي بالنا معايا لف على الابرة، بفوت السلسلة الارتفاع والمنزلقة اللي انا شبكت بيها في الدايرة، وبروح على ال23 سلسلة وهبدأ اشتغل في بداية السطر غرزة منزلقة، وفي نهاية السطر غرزة منزلقة، وفي المنتصف بشتغل 21 غرزة حشو. معايا لف على الابرة، بفوت السلسلة الارتفاع والمنزلقة اللي انا شبكت بيها في الدايرة، وبروح على اول سلسلة هنا وبدخل في حلقة ظهر السلسلة، بخلي الحلقة فوق الابرة وحرف الفي تحت الابرة بالشكل ده كده، وبسحب الخيط وبعد كده بسحبه من اللفة اللي على الابرة. دي طريقة غرزة المنزلقة. بعد كده هشتغل في المنتصف 21 غرزة حشو في حلقة ظهر السلسلة. بعد ما اشتغلت 21 غرزة حشو وصلت عند اخر سلسلة اللي انا بدأت بيها، هشتغل فيها غرزة منزلقة، وبعد كده بروح على الغرزة التانية في الدايرة، غرزة العمود التانية اللي عليها الدور، وبدخل تحت حرف الفي وبسحب طرف الخيط وبعمل منزلقة. كده انا اشتغلت اول سطر في حلقة ظهر السلسلة، اشتغلت في بداية السطر غرزة منزلقة، وفي نهاية السطر غرزة منزلقة، وفي المنتصف 21 غرزة حشو. بعد كده برتفع سلسلة وبلف الشغل وهبدأ اشتغل السطر التاني. بداية من السطر التاني الشغل كله هيكون في الحلقة الخلفية للغرزة، بشتغل على كل غرزة غرزة زيها، على المنزلقة منزلقة وعلى الحشو حشو، بس الشغل في الحلقة الخلفية. معايا لف على الإبرة، بفوت السلسلة الارتفاع والمنزلقة اللي أنا شبكت بيها في الدايرة، وبروح على غرزة المنزلقة اللي أنا اشتغلتها في نهاية السطر الأول، وبدخل في منتصف حرف الفي، ده حرف الفي، بدخل بالإبرة في المنتصف تحت الحلقة الخلفية اللي هي ناحية ورا، وبسحب الخيط وبعمل منزلقة. دي أول منزلقة في السطر. بعد كده هشتغل 21 غرزة حشو في الحلقة الخلفية للغرزة. الغرزة التانية بدخل في غرزة الحشو في منتصف حرف الفي تحت الحلقة الخلفية، وبسحب وبعمل غرزة حشو، وبكمل بنفس الطريقة، بشتغل حشو في الحلقة الخلفية لحد ما اوصل اخر السطر عند المنزلقة الأخيرة. بعد ما اشتغلت 21 غرزة حشو في الحلقة الخلفية، وصلت اخر السطر عند المنزلقة الأخيرة، بشتغل فيها غرزة منزلقة في الحلقة الخلفية. بعد كده بعدي طرف الخيط تحت الدايرة، وبروح على الغرزة التانية غرزة العمود التانية اللي عليها الدور، وبدخل تحت حرف الفي بالإبرة وبسحب الخيط من تحت لفوق، بطلع بيه فوق الدايرة كده، وبعد كده بسحبه من اللفة اللي على الإبرة وبعمل منزلقة. كده أنا اشتغلت سطرين. بكرر بقى بنفس الطريقة، بلف الشغل وبرتفع سلسلة، وبسيب السلسلة الارتفاع والمنزلقة اللي أنا شبكت بيها في الدايرة، وبروح على ال23 غرزة وبشتغل بنفس الطريقة. في أول السطر غرزة منزلقة، وبعد المنزلقة 21 غرزة حشو، وفي آخر السطر غرزة منزلقة. الشغل كله في الحلقة الخلفية. معايا لف على الإبرة، بفوت السلسلة الارتفاع والمنزلقة اللي أنا شبكت بيها في الدايرة، وبدخل في أول غرزة وبشتغل منزلقة. بعد كده هشتغل 21 غرزة حشو في الحلقة الخلفية.
وصلت اخر السطر عند اخر غرزة منزلقة بشتغل فيها منزلقة، وبروح على الغرزة اللي عليها الدور، الغرزة التالتة، غرزة العمود بلفة، وبدخل تحت حرف الفي وبسحب الخيط من تحت وبعمل منزلقة. كده انا اشتغلت 3 سطور. برتفع سلسلة وبلف الشغل وهبدأ السطر الرابع بنفس الطريقة. معايا لفة على الإبرة، بفوت السلسلة الارتفاع والمنزلقة اللي أنا شبكت بيها في الدايرة، وبروح على أول غرزة منزلقة هنا وبعمل منزلقة في الحلقة الخلفية. بعد كده هشتغل 21 غرزة حشو في الحلقة الخلفية. وصلت آخر السطر الرابع عند آخر منزلقة بشتغل فيها منزلقة في الحلقة الخلفية، وبسحب طرف الخيط تحت الدايرة وبدخل في الغرزة اللي عليها الدور تحت حرف الفي، وبسحب الخيط وبعمل منزلقة. كده أنا اشتغلت 4 سطور. بكرر تاني بنفس الطريقة، بلف الشغل وبرتفع سلسلة وهبدأ السطر الخامس. معايا لفة على الإبرة، بفوت السلسلة الارتفاع والمنزلقة اللي أنا شبكت بيها في الدايرة، وبدخل في أول منزلقة هنا وبشتغل منزلقة، وبعد كده بشتغل 21 غرزة حشو في الحلقة الخلفية لحد ما اوصل آخر السطر. بشتغل منزلقة في آخر غرزة وبشبك في الدايرة بغرزة منزلقة وبرتفع سلسلة وبلف الشغل وببدأ السطر السادس وهكذا، وبشتغل بنفس الطريقة كده رايح جاي وبلف بالشغل بتاعي على الدايرتين. هيبقى الشكل كده. هنضف خيط البداية بإبرة التنظيف زي ما نضفنا الخيط بتاع الدايرة، وهكمل شغل كده بلف على الدايرتين لحد ما اوصل هنا عند الغرزة دي المقابلة للغرزة اللي انا بدأت منها في الجنب ده. انا كده اشتغلت على الدايرتين بالطريقة اللي شفناها مع بعض قبل الفاصل. كل غرزتين مع بعض اشتغلت على 21 غرزة. بدأت من هنا من اول غرزة ولفيت على الغرز كلها لحد ما وصلت عند اخر غرزة. بقى الشكل زي ما انتم شايفين، شكلها جميل جدا. بعد كده هبدأ اشتغل غرز منزلقة على الجنبين، وهشتغل في الجزء ده كده غرز حشو عشان اظبط مستوى الشغل بتاعي. نخلي بالنا هنشتغل ازاي. هنا انا وصلت اخر غرزة وشبكت في الدايرة بغرزة منزلقة، وبعد كده ارتفعت سلسلة. هبدأ اشتغل غرز منزلقة على الغرز اللي في الجنب الاول ده تحت الحلقتين. بشتغل منزلقة تحت الحلقتين. نخلي بالنا بدخل في الغرزة تحت حرف الفي وبسحب الخيط، وبعد كده بسحبه من اللفة اللي على الإبرة. هشتغل غرز منزلقة على الجنب الأول ده لحد ما اوصل عند الدايرة اللي في الخلف. وصلت هنا عند آخر غرزة بشتغل فيها آخر منزلقة في الجنب الأول، وبعد كده بروح على الدايرة. عندي غرزتين العمود بلفة، الغرزة اللي أنا بدأت منها والغرزة اللي أنا وصلت عندها في الآخر. هشتغل في كل غرزة غرزتين حشو. بدخل كده تحت حرف الفي بتاع غرزة العمود وبشتغل غرزة حشو في أول غرزة وكمان غرزة في نفس الغرزة. يبقى كده بشتغل غرزتين في كل غرزة. الغرزة التانية بشتغل غرزتين حشو. هيبقى الشكل كده. كده انا بظبط مستوى الشغل بتاعي في الفتحة بتاعة الشنطة. بعد كده هشتغل غرز منزلقة على الجنب التاني، وهشتغل على الدايرة اللي في الخلف بنفس الطريقة، في كل غرزة غرزتين حشو. هكمل كده بنفس الطريقة غرز منزلقة على الجنب التاني
وبوصل عند الدايرة دي وبشتغل هنا في غرزتين العمود، كل غرزة غرزتين حشو مع بعض لحد ما اوصل هنا عند نقطة البداية بتاعت اول منزلقة انا بدأت بيها او اشتغلتها. خلاص كده وصلت عند الدايرة التانية واشتغلت 4 غرز حشو فوق غرزتين العمود بلفة اللي في الدايرة. كده انا اشتغلت سطر من غرز المنزلقة على فتحة الشنطة كلها. بعد كده هشتغل تاني سطر من غرز المنزلقة في الحلقة الخلفية للمنزلقة اللي انا اشتغلتها على الجنب الاول لحد ما اوصل عند الدايرة الاولى اللي هي دي عشان اركب ايد الشنطة. كده انا معايا غرزة الحشو الاخيرة، بدخل في اول منزلقة هنا في الحلقة الخلفية وبشتغل منزلقة وبكمل في كل غرزة غرزة في الحلقة الخلفية لحد ما اوصل عند الدايرة اللي في الخلف عشان نشبك ايد الشنطة. وصلت هنا عند الدايرة اللي في الخلف عند الاربع غرز حشو اللي انا اشتغلتهم على الدايرة، هشبك فيهم الايد بغرز حشو برضو. فاضل هنا غرزة منزلقة. طبعا تقدروا تكملوا سطر المنزلقة كله وتشبكوا الايد لوحدها بإبرة التنظيف، بس انا عايزة اشبك الايد معايا في الشغل بتاعي. بحطها كده وبشتغل عليها 4 غرز حشو. طبعا الحشو تحت الحلقتين في الاربع غرز اللي احنا اشتغلناهم في الدايرة. كده انا شبكت ايد الشنطة ب4 غرز حشو، وبعد كده هروح على المنزلقة وهبدأ اشتغل منزلقة برضو في الحلقة الخلفية وبكمل شغل على الجنب التاني. هيبقى شكل ايد الشنطة كده، شكلها جميل جدا. نسيت اقول لكم مقاس ايد الشنطة 11 سنتي. انا استخدمت الايد المعدن دي، تقدروا تستخدموا اي ايد متوفرة عندكم. هوريكم برضو المقاس 11 سنتي بالظبط. طبعا احنا بنستخدم مقاس الايد يكون مناسب لمقاس الشنطة او حجم الشنطة بتاعتي. هكمل غرز منزلقة على الجنب التاني هنا كده في الحلقة الخلفية، وبعد كده هوصل عند الاربع غرز حشو هشبك الايد بنفس الطريقة ونرجع نقفل الشغل مع بعض. خلاص كده وصلت اخر سطر المنزلقة واشتغلت اخر غرزة. هقص الخيط وهقفل الشغل بتاعي. بعد ما قصيت الخيط بسحبه من اخر غرزة وبلضمه في ابرة التنظيف. بفوت اول منزلقة اللي انا بدأت بيها وبروح على المنزلقة التانية، بعدي من تحت حرف الفي وبسحب الخيط وبرجع للمنزلقة الأخيرة وبعدي بالإبرة في منتصف حرف الفي بتاع المنزلقة مع الحلقة بتاعة المنزلقة بتاعة السطر اللي قبله اللي أنا اشتغلت فيها. كده أنا وصلت المنزلقة كلها ببعضها في السطر الأخير وقفلت الشغل بتاعي. بعد كده هنضف الخيط الزيادة جوه الشنطة بإبرة التنظيف تحت الغرز. انا كده خلصت الشنطة بتاعتي. طبعا لو حابين تسيبوها كده من غير بطانة مفيش مشكلة، بتحطوا لها قفل مغناطيس عشان القفل، او من غير قفل خالص هي بتبقى كده بتتشال بالايد وبتبقى مفتوحة. لو حابين تحطوا لها بطانة زي البطانة اللي صورتها على الشاشة دلوقتي كده، هتلاقوا طريقة عمل البطانة ليها فيديوهات كتير على اليوتيوب، تقدروا تبحثوا عن طريقة عمل البطانة وتعملوا لها بطانة اللي هي برباط وتحطوها في الشنطة.
حابين تسيبوها كده من غير بطانة مفيش مشكلة خالص، شكلها جميل جدا زي ما انتوا شايفين، وحجمها صغير وواسعة جدا من جوه. بكده نكون خلصنا حلقة النهاردة وخلصنا الشنطة بتاعتنا. اتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم وتكونوا استفدتوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير، واكتبوا لي في التعليقات رأيكم ايه في الشنطة، بتشاهدوني من اي بلد. ولو لسه ما اشتركتوش في القناة اشتركوا وفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكم اشعار باي فيديو جديد انا بعمله. وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، وشكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.